اللهم صل على حبيبنا النبي يا نور النبي ويا نور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة، وتكون الايام اللي جاية علينا خير بإذن الله. النهاردة هعمل معاكم كفتة الدجاج المشوي في الفرن. اتمنى ان شاء الله ان الفيديو ينال اعجابكم. معايا كيلو من صدور الفراخ، انا منعماها وفرماها في الكبة زي ما انتم شايفين كده. ومعايا طبعا التوابل، معايا بابريكا ومعايا توم باودر وبصل باودر ومعايا ملح ومعايا فلفل اسود، ومعايا معلقة من خلطة الكفتة، ومعايا ربع كيلو من البصل فرماه كده ومصفياه من المية بتاعته، ومعايا عود كزبرة اخضر كده زي ما انتم شايفين عشان يدينا طعم جميل للكفتة. جربي الكفتة دي هتعجبك. دلوقتي انا منعمه الصدور بتاعه الدجاج، انا منعماها كويس جدا كده وفرماها زي ما انتم شايفين. ضفت عليها البصل بدون الميه بتاعته، انا مصفياه بشرة البصل وصفيته من الميه بتاعته كده من غير الميه بتاعته. وبعد كده ضفت الكزبره واضيف التوابل بتاعتي كده زي ما انتم شايفين. وما تكتريش ملح علشان الكفته ما تبقاش حادقه معاكي زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. هعجنهم بقى الخلطه كده زي ما انتم شايفين مع بعض. عجنت الخلطة بتاعتي يا حبايبي، الكفتة عجنتها كويس جدا زي ما انتم شايفين. هدخلها بقى التلاجة لمدة نص ساعة علشان تكون متماسكة معايا كده. والمية بتاعت البصل طبعا اللي هصبع بيها في الاخر. فانا هدخلها في التلاجة زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. بعد ما خرجتها من التلاجة جمدت معايا شوية كده. ومعايا طبعا صينية مدهونة بأي مادة دهنية، انا دهناها كده بنقطة من الزيت زي ما انتم شايفين. ومعايا لو عندك العصيان بتاعت الشيش طاووق ممكن تعملي بيها، انا ما كانتش متوفرة عندي فعملت بالمعلقة كده زي ما انتم شايفين. وهصبع بقى الكفتة يا حبايبي. جربي الكفتة بتاعت الفراخ دي هتعجبك وولادك هيفرحوا بيها، وبتاخدش وقت كتير في الفرن. صدور الفراخ دي بتستوي معاكي بسرعة عن كفتة اللحمة زي ما انتم شايفين كده. فانتي جربيها هتعجبك وهتعجب ولادك زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. انا صبحتها اهوت وعملتها على ايديا وهي بتبقى متماسكه معاكي. حاولي انك انتي تدخليها في التلاجة لمده نص ساعه او ساعه. يعني تعمليها وتركنيها في التلاجة علشان خاطر تكون متماسكه معاكي وتعرفي تتحكمي فيها وتعرفي تصبعيها معاكي كده زي ما انت شايفه. دلوقتي يا حبايبي انا هصبع الكميه كلها زي ما انت شايفين. ادي الكفته يا حبايبي، انا بصبع الكفته طبعا انا شغلت الفرن بتاعي علشان يكون سخن معايا عشان لما ادخل الكفته ما تنشفش معايا في الفرن، والفرن بتاعي يكون سخن. لازم الكفته قبل ما ادخلها الفرن يكون شغال علشان ما تنشفش معاكي في الفرن. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي انا بعمل الكميه كلها، رصيتها كلها في الصاج كده بتاعي زي ما انتم شايفين. طبعا درجة حرارة الفرن تكون 200 معاكي، وبتاخدش اقل من 10 دقايق في الفرن، لانك انتوا عارفين الفراخ بتستوي بسرعة. وطبعا الكفتة بتاعت الفراخ ما بتاخدش سوا كتير زي الكفتة بتاعت بتاعت اللحمة. فانا هعمل الكمية كلها كده زي ما انتوا شايفين. انا صبحت بقى الكمية كلها يا حبايبي زي ما انتوا شايفين. ايه رأيكم بقى في الكفتة الجميلة دي؟ ما اقولكوش بقى على الطعم بتاعها، طعمها جميل. جربيها هتعجبك وهتعجب ولادك، وحاجة سهلة واقتصادية وما بتاخدش وقت كتير. جربيها ان شاء الله هتعجبك. ادي يا حبايبي الصاج اهوت. دلوقتي بقى هدخله في الفرن على درجة حرارة 200 لمدة 10 دقايق، وان شاء الله تطلع جميلة وحلوة معاكي. ودي حبايبي الكفتة زي ما وريتكم بقى بعد ما خرجتها. شايفين بقى اللون بتاعها، اللون الجميل ده، ومستوية خالص وطعمها جميل وولادي فرحوا بيها. وجربيها هتعجبك. ادي يا حبايبي الكفتة زي ما انتم شايفين كده. حبيت اوريها لكم من جنبين الاتنين كده، ومستوية خالص من جوه. الفراخ ما بتاخدش سوا كتير في الفرن. ما تسيبهاش كتير في الفرن علشان ما تنشفش معاكي. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي بوريها لكم علشان اقول لكم ان هي فعلا مستوية كده زي ما انتم شايفين. وطعمها جميل. جربيها هتعجبك وهتعجب ولادك. اتمنى ان شاء الله ان كل ما اقدمه لكم يكون عند حسن ظنكم فيا، وكل فيديوهاتي تكون عجبتكم. ولو عجبكم الفيديو فضلا طبعا وليس امرا منكم ما تبخلوش عليا باللايك، واللي لسه جديد معايا ينزل يشترك وفعل الجرس عشان يوصل لكم الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.